صف أدواته ونعاله وجلس على قارعة الطريق، عيناه واحدة على مهنته وقوت يومه والأخرى على مطارديه، وهكذا يفعل كل يوم. إنه محمد الأمين القادم من مقاطعة كيهيدي والمشتغل بمهنة إصلاح وبيع ومسح الأحذية منذ 10 سنوات بدخل يومي في حدود 2000 أوقية. لا يتطلب منه وصف ظروف عمله كبير تفكير، فلقد ساءت كثيرا خلال السنوات الأخيرة، وساءت أكثر بعد تبديل قاعدة العملة، أو هكذا يقول. منذ جاء الرئيس الحالي قست ظروفنا، كل شيء صعب. نعم، صعب جدا. ومنذ جاءت العملة الجديدة زادت الصعوبة علينا. استبشرنا خيرا في البداية بتغيير قاعدة العملة، فجاء الأمر عكس ما توقعنا. ليس محمد الأمين الوحيد على الساحة المعاني، فهنا اختار هؤلاء عرض بضاعاتهم جديدة ومستعملة من مختلف الماركات، وهي على تنوعها لا تخلو في المجمل من انتقادات المواطنين، فالرخيص منها رديء وللجودة أثمان باهظة. الفقراء لا يتم كل أسبوع شهر عيد، كل أسبوع أنا عندي مدرسة تلاميذ كل أسبوع مبدرين عيد، لا ينتحم الشمس يخسروا ولا لين يحركوا شوي ينقطعوا، معناه ان اللي جينا من بطاقه قالوا نعايد شي فيافي. ورغم الانتقادات التي يوجهها البعض، يواصل هؤلاء رحلة كفاحهم، يعرضون تجارتهم أملا في تحصيل حاجيات الحياة، وعندما تبدأ هذه السيارة التحرك يبدأون رحلة الفر هربا من حجز بضاعتهم والإجراءات التي ستتبع ذلك. فضل الساعة واحدة من الحين زلنا مكافطين نشتكي حالي، راينا مزلنا مكافطين، جينا مع أصباح ربنا يشوف جينا تاي يقعد ننتظرهم لحين ما قاموا جانا نكافطوا. هو الصعب الشهرين هذا النبي الحمد لله 6 أشهر ولا 5. صدق الحدس عليا، وها هو الآن بدأ تجميع بضاعته تمهيدا للانسحاب، فقد اقترب المطاردون. يوفر أمثال ولسليمان ومحمد الأمين للمواطنين الموريتانيين النعال تجارة وخدمات، ويعتبرون المطاردة التحدي الماثل أمامهم والشبح المرتقب في كل حين. محمد أحمد الخويا، المرابطون، نواكشوط.